قولوا الصح البنات، هذه اللقطه ما ديروهاش نتوما. ما كانش واحده عندكم في الدار ديرها، ولا بالذمه تحرق المسكوته، ولا تحرق البسبوسه باه تكرد، ولا تحرق العيش كتحميه باه تكرد. انا هذه اللقطه نموت عليها. يعني كي نوضح نهز الحبه ندقدقها بالذمه ونزيد نقلبها للفور باه تتحمص هكذا. هيا لي كيفي كتب لي في التعليقات بدون تكبر.